طبعا هذا اخوي مصاب بالمسج نسيته ان شاء الله. بسم الله. سيدة بلد وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. ولا توجي توجيني هاي انت امراه لو رجل شو اسمك ولا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا بخشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هذا خويا في الجبل بقي طول أجازوانك خويا ده كوجي أو الجن ده يبي كوجي. هذا الجن يريد يقتل أخويا هسه يطيب هسه الجن طلع هذا الجن يريد يقتل هذا الأخ أو ربي السيد وزار حمد يروج في الشمال أو الجنة. وهذا فرم اسم الله إن الشيطان للإنسان عدو مبين. بزاف ديال الشيء أصلا في هذا كسر ها أستاذ ديالك سيكا أقول أنا جزء هنا كي خويا كوجي ها أو جنزا أو جنا كنجنا كذي بخشين أو صار كنزا كسر هذا كم خويا كوجي العرب سياسة زيادة يجري أزمان كذا هسه أو جنزا هذا بيتو إن شاء الله هسه هذا الأخ يقتل نفسه مو هذا يقتل نفسه الجن يقتل نفسه يقتلوه هسه إن شاء الله يطيب بإذن الله تعالى خوش يستان تمشي أو جنا زانا استاذ هسه هذا أخ يطيب إن شاء الله. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا. بسم الله والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. استهل شدادكم أنا سيدي بركان محمود أثبت شيء ذي سيدنا نو كذا شيء وانا مشيهم تمشي هذه بيخن شيء ها تمشي أو صدريشيا أو جنجيات ترسا خن خواليان قربان بريجا بزاستك بريجا قربان إخبارنا هيز مدرسين يستاجنا كيدا لكن إن شاء الله أقرأ معي حتى مشاكل. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا بسم الله الرحمن الرحيم. هیچ مدرسه خوشایستان استا او گنجتان تیشونا او هیچ جنه استال شده که چارج تو عیبی نامینه هیچ مدرسه گنجکان او پیدر مسجد لسوي لا تسجل زور خمس زور هسه هذا اخي طيب ان شاء الله تعالى بزام درناك استاذ نازل عيبي القران بخيني قرانك كشف دكا او الدكتور وشتي نازاني قالوا لا فحص نازي سير كان اسا وجنزل سيد اخي نمجنك لا خفتي خوي او جنزل بخشي سير كان علاجي لكن او جنزل خوي بخشي مشاكل تدرك تنتهي عن بكجمي. نعم بسيدرين أقول لك كجم. هتجيني عن بياري. أنت رجل ومرأة. هذه بياري عن جني خصما بوكا. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن قام مغادي كجم داري بنا. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. يا أيها الناس هناك عندي في شيء استا سيد كان استا تمشي وش يستان اگر بيانا كده كنت كوجي استا تمشي كان استا حسي طيب ان شاء الله. شوف اذا ما نلحق بعد سوباز بو خايدان هزار خلكم من مدرس قاعد يا بفصدي خويا استا واش الى ذاك بي بارانيا بدون في سبيل الله استا قلت شنو ما سبادك وش يستان خوازنا استاو كنت زوان تلقى زوان شد زوان هذا سبب تسوي لاتيا يان ترسايا يان خمي خوالوا يان سيكي خوش بيسوا براك اشياء قليله استا كان شاء الله مقابل درمان شلايكم بلاش دمي في سبيل الله ان شاء الله استا ان شاء الله بيتوا استا اي جن او هي جن استا قربان استا اسم المملكه
اصلا قربان استاجنا كده دينو ساجبتو تشاطا الماج دكم او شيء من استلبني بيدي دين قران شي دخين جنا كل شيء دلتي ان شاء الله تعالى قربان هلاكي كله استا قربان ولا استاجنا كسنك ان شاء الله اغني كده دخين شي بدو سيدي اوغن زي بخنشيني بس ان شاء الله استا خوش استانيز ما ترسين اوجنا خلقنا زي قران من اوجه لساعد مش اكل كزور ما خلاص من اوجه الصلاه والسلام على رسول الله هذا صار الله اكبر يا زصال جنك لا شيء ودي او جنزي بكل بس هاي خوتها ديتال استا جنزا تنزوانا تنشيرنا والله درنا تمشي كمان زوانا ددان دريدي كبرنزا استا قران مسخين سنت استا دريد اسم كذا اميناي كذا تنيا والله شو رحم له تنزوانا برزوان نازدار او جنا لا شيء وجنكا عفريدو كذبوا عشقيبو هذا شو تنزاوي تبي خنشين يا صالة وعذابي او جنزة زوانا محترمة انا ورجيكم نهيل بلاك دوري مني وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا غصب الله اكبر ما مستقبل يتشيبو ما مستقسم بوبكا ما مستقبل شن صالة هاي بس نمنوكا قربانتم اوات تقريبا يازد صالة دتش ما ايش لايش كس من نادات ايش الله اكبر جن بو مالا كردن كس قبيناكا جيكم نهيلا دجن فروف ملايا دتشم درتي ساحرة فلان ملايا درتي ساحرة بارد دم امين يا كفان اي يازد صالة ملا ما ملا علي نبيتن الحمد لله قربانتم خدي وتو قربانتم وجعلنا لكل شيء سبب بعد اسمعتكم لا نابد اسمعتكم قلنا حنابد قربان اولاد او داري سدلوتو هديا قربانتم لك اوي بخو او جنا كنت جنك عشق وكذبوا قربان او تشابو اخويا كان على لسان تصير هذا صار على انا كنت 11 سنه ما خليت مكان ايش براحتك عندنا يلا اي نعم انا كنت 11 سنه ما خليت مكان وين ما اروح يقولوا لي هذا ما اللي يطلع ساحر وين ما اروح هذا ما اللي يطلع ساحر ما خليت مكان جيت على ما ملا علي والله ما ملا علي ما اصدق احد تلوقون مثله أنا بالبداية يعني هو طبعا رب العالمين يقول وجعلنا لكل شيء سببا تمام هسه أنت تقدر تطيب إذا ما دكتور هذا هم ما اللي عليه أخذنا منك فلوس لا والله شو اسمك أستاذ؟ والله اسمي ماهر وأنا أعطاك هم بلاش بلاش منطاني وأنا ممنون منه أريد أبص رجله ما يقبل استغفر الله أنا أبص رجله ما يقبل نعم بيد ما زكمل لا استغفر الله أنا أبص رجله يعني إنسان مستحيل أنا أتابعه كل مرة على الإنترنت وعلى هاي الشغلات وأتمنى كنت تجي خوشريستان اليوم استاذ اليوم 23/3/2017 اخوي استاذ اسمك ماهر استاذ ماهر طابت باذن الله جنب داخله طاب شوفوا كان يقتل استاذ ماهر هذا الجن شوف رجل طيب حلو لحد الان ما متزوج شوف ايش قال حلو هذه كل البنات الحلوين يريدون اخويا ماهر والله الحمد لله بالله هذا رجل محترم احبه والله 11 سنه جنب داخله لما افرج زوان شوي بيبكاس كل شيء زور محترم وزور باخلاقه ممنون رحمه خوشريستان او رويش ما مبارك بي لدر يكسو زي دبين لو خوای اي لكش ماني سو زي بات كو براسي اگه كان يبو او گنز زوانه تازه خوي بخنچين اگه كان يبو استار سدري قسي خوش او كساني قسانيش بمغوت يك دين عذابي ما مستاق لو خوای و اگه شتشندري اگه خو كيف خوي يك بخلشي او بقسي او ملايين اكا خوف روش بقسي دكتوري اكا لبا خادي باري قسي بمندري بابا كيف خوي دك عسام باش كس ناويتي عسام باش بابا كيف خوي دك عساني خراب عالم ديويتي بو لبر خرابه دا ام لته الخراب بسلمان ده الخراب بيتن دا بسلمان بسرنا كويت دس ما زكم اخوي ما مستقل زواني كنت سبب رشد طريق لتريب اخوي بقر عاقل زواني قربان قربان وصلى الله على قربان اللهم صل على سيدنا محمد قربان النبوي قربان او سجل قائد يا اله الرحمه نويت ان اصلي ركعتين لوجهك العظيم لوجهك الجبار لوجهك النور الله اكبر لا اله الا انت وحدك لا شريك له لا اله الا الله انت ولينا في الدنيا وانت ولينا في الاخره الله اكبر الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى والحمد سبحان ربي الاعلى سبح قدوس رب الملائكه والروح سجد وجهي الذي خلقه وشق سمعه وبصره بحولي وقوتي فتبارك الله احسن الخالقين الله اكبر اخويا سباسون اي سوزان قويبه او سوزان ما برد خاطي اخويا وخاطي ابراهيم كوجن زوانه شاك بوا اللهم صل على محمد وال محمد بالخوشه يا زصل وعزاوي والله باشا قدك اشتياق مبارك لي فين الله على سراسته اللهم صل على محمد وال محمد وشيء او اجاب يا شباب فيكم كي اذا قد هذه هديك تقرب القيده ابرو باركنا خوشاني بركتي في غمي صلى الله عليه وسلم ابريانش يا زدس على جيكم نهيله يا زدس على الحمد لله خوشویستان ئەوڕۆ 23/3/2017
2017 ڕۆژی تێشەمە گەنجێکی جوان دەویست خۆی بکوژی ڕزگارمان کرد بە ئیزنی خوای خواشفاهینا ئەو گەنجە جوانێ چەند جوانە دەرێ گوڵی باغانە وصلى الله على سيدنا إن شاء الله ما شاء الله تبارك الله قربان ربي مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.